اخ يا هندس وقندس، شلون؟ اريد في الطريقة هيجي، في الطريقة جهنميه، اخليكم تطلعون من الفندق عايطين وتشقون هدومكم. قندس، اسم الله اسم الله. قندس بيك اكو واحد نايم ويرقص؟ شنو خير شبيك؟ شنو خير شبيك يا معود؟ ما شنو خير شبيك؟ جرادي بكتل المازون دخل. عضك؟ عضني. منين عضك؟ الا تعرف منين عضني ما اقول. هاي ايش بيه هندس؟ ايش بيه؟ تكهرب؟ لا، عض جريدي. عض جريدي؟ منين عضك؟ ما اقول الا تعرف مكان العضه. عوفوا خبر. لا تعرفوا، لا حد يقول له مين عضك. يبا خلي نشوف شارع عليه شلون. ماني عارف جريدي. يابا كافي، لا حد يلحن، روحوا عوفوا، لا حد يحكي بالاسئلة. الرجال كبير يريد ينام. استريح استريح. شوفه خاف جوا. هسه شوفه تستريح. ماكو صدق ماكو. على كيفك استرخي، على كيفك هندوسي، على كيفك. بس قل لي هو منين عضك؟ من طاح عضك.